السلام عليكم. تطبيق مهم جدا جدا، مهم ان كل ام وكل اب تكون عارف التطبيق ده. التطبيق ده فيه منه نسختين، نسخة بيتحط على الجهاز او الهاتف بتاع الاب او الام، ونسخة تانية بتحط على الهاتف بتاع الابن او الابنة. التطبيق ده اسمه فاميلي لينك او جوجل فاميلي لينك. فيه منه نسختين، نسخة معمولة للوالدين ونسخة للأطفال والمراهقين. الحقيقة من التطبيقات الممتازة جدا جدا اللي من خلالها هنقدر نتحكم في الهاتف بتاع طفلنا. هنقدر نفرض سيطرتنا على الطفل وعلى الحاجات اللي هو بيتفرج عليها، مثلا على اليوتيوب بيتفرج على ايه، بيشوف ايه، وكمان المدة الزمنية اللي احنا نحددها له هو اللي بيشوفها. بس كمان وقت النوم بتاع الطفل، ومهم جدا وفيه اوبشن كويس خالص ان احنا بنقدر نحدد مكان الطفل لو هو خرج بره البيت، لو خرج في الدروس او راح المدرسة او راح اي مكان، احنا بنحدد مكانه عن طريق الجي بي اس او اللي هو التتبع بتاع مكان الطفل. من التطبيقات الممتازة جدا جدا اللي أنا حابب أشارككم وفي قناة عيادة الأطفال عن الموضوع ده، لأنه هيفيد كتير جدا جدا من الآباء والأمهات في مراقبة وتتبع الأطفال بتوعهم. وكمان هنقدر من خلاله إن احنا كمان ندي محتوى يكون مفيد لطفلنا وما يتفرجش على حاجة ما تكونش كويسة. كل التفاصيل دي هتلاقوها في اول تعليق تحت الفيديو وفي وصف الفيديو ده. هسيب لكم رابط هتقدروا تحملوا التطبيقين دول. تطبيق هيكون موجود على الجهاز بتاع الاب او الام، والتطبيق الاخر هيكون موجود على الجهاز بتاع الطفل. اتمنى ان شاء الله الموضوع يعجبكم، واتمنى تنشروا الموضوع ده في كل الناس اللي انتم حابين يعرفوا الموضوع ده. الموضوع مهم جدا جدا، والحقيقة إضافة كبيرة جدا جدا من جوجل للأطفال وللأبوين، بحيث إن احنا نحافظ على أطفالنا من الإنترنت. تحياتي لكم كلكم. ما تنسوش رابط الموضوع بالتفصيل في أول تعليق تحت الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.